Bonsoir à tous et bienvenue dans cette vidéo intitulée de marketing. Aujourd'hui, j'ai décidé de vous expliquer un peu sur le marketing. Donc, هذا هو le plan ديال le module. فيه 5 ديال les chapitres. فهاد la vidéo غادي نخدمو غير 3 الأولين. Après, on نكملو les autres chapitres. Donc, chapitre الأول فيه la notion de marché en marketing. Donc, غادي تعرفوا les notions. بحال غادي تعرفوا مثلا لو مارشي شنو فيه لي كومبوزون ديالو وديجا غتكونوا شفتوهم في لونفيرونمون. دونك لو ماركتينغ فيه دي زيليمون الا فهمتوا لونفيرونمون غادي تسهل عليكم تفهموا لو مارشي تفهموا لو ماركتينغ. دونك قررت انني نوريكم شويه ولا نعطيكم تشوفوا لو موديل كيفاش داير الكور قبل من الريزومي. تنوجد لكم ريزومي وفا غادي نسالي غادي نحطو لكم. دائما ما تمشيوش لي ريزومي شكون تيمشي اليوم هذاك الشخص اللي ديجا طلع على الكور. دونك دائما قراو الكور نورمالمون خصكم تقراو بزاف باش يلاه تكون عندكم واحد لا كولتور جينيرال اللي غادي تفيدكم في بزاف ديال لي موديول غتفيدكم في حياتكم. اي حاجه تقراوها كتفيدكم. دونك غادي نشوفوا الكور هو الاول باش نشوفوا الريزومي. Donc, أول حاجة في la notion de marché en marketing, غادي نشوفوا définition de concept de marketing. Donc, il existe plusieurs définitions de marketing. حطيتكم هنا جوج ديال لي définitions. La définition الأولى قال لك le marketing est l'art de faire converger les actions de l'entreprise en vue de satisfaire au mieux les besoins de sa clientèle dans le cadre de politiques cohérentes visant à optimiser l'efficacité globale de l'entreprise face à son marché. La définition tania قال لك le marketing est l'ensemble des actions qui ont pour objet de connaître, de prévoir et éventuellement de stimuler les besoins des consommateurs à l'égard des biens et des services et d'adapter la production et la commercialisation aux besoins ainsi précisés. Donc le marketing en général هو واحد مجموعة ديال les actions, ensemble des actions. الهدف منهم ولا l'objet هو نعرفو ولا هو المعرفة المسبقة بلي بوزوان ديال لي كليون اي الحاجيات ديال لي كليون ولا المتطلبات ديال الزبناء. دونك هذا هو الهدف من لي زاكسيون اللي تندرسوا بهم اللي تنديروا بهم لو ماركتينغ. بيان لو ماركتينغ عنده فيه دي زاكسيون الهدف منهم هو اننا نعرفوا يعني نتصوروا لي بوزوان ديال لي كليون ديالنا. ملي غادي نعرفوا حنا لي بوزوان ديال لي كليون ديالنا ملي غنعرفوا لي بوزوان ديال لي كليون ديالنا غادي نادابتيو لا برودكسيون يعني غادي نادابتيو الانتاجيه ديالنا لي برودوي ولا لي سيرفيس غادي نادابتيوهم لي بوزوان ديال لي كليون. داكوغ يعني ما غاديش نديرو شي حاجه اللي الكليون ديالنا ما محتاجهاش حيت شكون اللي غادي يشري لو كليون. دونك لو كليون هنايا غادي خصنا نصايبو ليه سوا برودوي ولا سيرفيس اللي كتادابطا مع الحاجيات ديالو. دونك لو ماركتينغ الدور ديالو الاساسي هو انه تيعاوننا ندرسو ولا نعرفو مسبقا الحاجيات ديال لي كليون باش كنادابطيو لي برودوي ديالنا سولون لي بوزوان ديالو. في موديول ديال l'environnement ديال l'entreprise غادي تكونوا شفتوا في لي سيرفيس ماركتينغ. سيرفيس ماركتينغ parmi les tâches ديالها انها تدير l'étude des besoins des clients يعني تدرس الحاجيات ديال لي كليون. ملي تدرس الحاجيات ديال لي كليون كتحط واحد لا بوليتيك يعني واحد استراتيجيه كتحطها باش كتمشي عليها. دونك نفس الشيء هنايا داكشي علاش قلت لكم كاينين دي نوت في لونفيرونمون اذا فهمتوهم غتفهموا لو ماركتينغ. دائما حاولوا تربطوا لي موديول مع بعضياتهم. Après, la démarche marketing. La démarche marketing peut être schématisée de la façon suivante. Le point de départ est le marché. يعني النقطة ديال الانطلاق هي le marché. يعني المارشي هو اللي غنديروا عليه هذاك يعني هو اللي غادي بحال ايتود. داكوغ باش نديروا ايتود ديال لي بوزوان لو مارشي هو اللي غادي نديروا عليه هذيك ليتود. Après قالك la connaissance du marché
permettent de localiser les besoins clairement définis et ou seulement présentés. إلا عرفنا هذاك لو مارشي غادي نعرفوا لوكاليزيو لو بوزوان. يعني قلنا حنا خصنا نعرفوا الحاجيات ديال لي كليون. مثلا الا لو مارشي اللي حنا اختاريناه مثلا هو كازا، دونك الحاجيات ديال الناس ديال كازا ماشي هما مثلا الحاجيات ديال الناس اللي في الجبال. مثلا الناس ديال كازا المهم نقولوا هي عاصمه اقتصاديه فيها الخدامي بزاف، دونك مثلا الا حنا فكرنا اننا نديروا واحد لو بروجي ديال مطعم، دونك هذيك البلاصه راه مزيانه لينا. وسورتو الا بغينا نديروا هكا واحد المطعم ولا واحد لو ريستورون، الا درناها قريبه لهادوك الخدامي ولا قريبه للناس غادي تجيهم قريبه، يعني غادي هاد لو بروجي غادي ينجح. باغ كونطخ الا مشينا درنا هاد الريستورون في الجبال ما غاديش ينجح لو بروجي بزاف، يعني غادي يجيو غير السياح. يعني حنايا ما غاديش نتوشيو هذيك لاسيبل اللي جالسه في الدار. دونك هنايا فين كتمشي ليتود. قالك عاوتاني après avoir précisé la nature des besoins constatés ou présentés، يعني ملي غادي نعرفوا الطبيعه ديال هذاك لو besoin، قالك l'entreprise définira le produit capable de satisfaire ses besoins. دونك حنا غنعرفوا نحطوا لهم لو برودوي ولا لو سيرفيس اللي غادي تكون كابابل انها تسد الحاجات ديال لي كليون. دونك لي ديمارش هما كثار. قالك à partir de critères pertinents il segmentera le marché en sous-ensemble homogène. يعني حنا ملي غادي نحددوا يعني كاينين دي كريتير اللي غادي يعاونونا نديرو لا سيغمونطاسيون ديال هذاك لو مارشي. يعني غادي نقسموا لو مارشي، يعني لي كليون ديالنا اللي هما لو مارشي هنايا غادي نقسموهم لو سوز انسومبل هوموجين. يعني غادي نقسموهم بحال قلتي الافراد الخاصيات ديالهم ولا الخصائص ديالهم متشابهه. مثلا حنا قلنا عندنا ان ريستورون غادي نحطوا واحد لا سيغمون هادو الناس، يعني الطبقه العامله، الناس اللي خدامين. ابري عاوتاني غيكون عندنا ناس اللي تيقراو، وتقدر تكون واحد الفئه اخرى السياح اكسيتيرا. دونك هنا تنقسموا لو مارشي ديالنا بدي كريتير، يعني هادوك لي كليون كيكونوا كيتشابهوا، خصائص ديالهم متشابهه، دونك هذه كتسمى سيغمون. لي زوطخ ديمارش يعني كاينين بزاف ديال لي ديمارش يكفي انكم تقراوهم. دابا غادي نمشيو لو كومبورتمون داشا شابيتر الثاني. هزيت لكم لي زيليمون اللي هما اسونسيال، يعني اي حاجه غادي نحيدها ولا غنانوليها ماشي مهمه، وانما ما كتحطش كما هي. يعني الا كنتو قريتو الكور ديالكم راه غادي تاخذوا واحد الفكره صافي. يعني الا خديتو هذوك الافكار وجمعتوهم راه مزيان. دونك كنمشيو حنا دابا لي زيليمون اللي هما اسونسيال. عندنا في لو كومبورتمون داشا عندنا لي ديفيرون سيتوياسيون داشا. يعني الشراء فيه عنده بزاف ديال الوضعيات. اشا كومبلكس هذا اول situation. Achat complexe. L'achat est caractérisé par une dépense importante. يعني هاد l'achat complexe du plus lorsque la différence entre les marques proposées paraît importante, l'acheteur celui-ci est très actif dans ses recherches d'informations et de conseils. L'influence de son environnement social, famille, amis, collègues, etc. est très important. قالك هنايا هاد l'achat اللي هو complexe باش كيتميز بانه باغ اون ديبونس امبورطون. يعني هاد لاشا كومبلكس انا نعطيكم مثال بحال لاشا ديال اون فواتور ولا اون ميزون. علاش؟ حيت هما تتخسر عليهم، يعني لا ديبونس اللي تتخسر عليهم تتكون واحد لا ديبونس اللي هي امبورطون، يعني واحد الثمن اللي ماشي ساهل، يعني راه غتحط فلوس ديال بصح تمايا. دونك هذا كيتسمى اشا كومبلكس. بلوسكو قالك هنايا دو بلو لا ديفيرونس انتر لي مارك، يعني بحال هي مهمه حيت الفرق ما بين لي مارك مهم. يعني لي مارك ماشي ديما تتكون واحد لا مارك اللي مزيان، لي مارك يكونوا كاملين مزيانين، تتكون واحد لا مارك اللي هي مزيانه ولا مارك اللي بينو بين ولا مارك اللي موفيز. داكوغ، داكشي علاش هنايا لاشتور تيكون اكتيف وتيدير لي ريشيرش ديالو، تيقلب على المعلومات والنصائح باش تياخذ ولا تيدير ان بون شوا.
Après, maintenant, achat de diversité. Quand le consommateur est sensible aux différences existent entre les marques, elle va procéder à des achats diversifiés sans que son infidélité à telle ou telle marque soit justifiée par une insatisfaction particulière. Son comportement sera guidé par la volonté de varier ses plaisirs en fonction de son humeur et des circonstances. Exemple, les confitures, les dentifrices. Il y a achat de diversité, mais le client يعني كيف تتعرفوا لي مارك تيكون واحد لا ديفيرونس ما بين لي مارك. مثلا نمشيو حنا غير لي دونتيفريس، كاين واحد لو دونتيفريس اللي تيكون ديال اللثه الحساسه، وكاين دونتيفريس يعني عادي مجهد ريحه سميتو ديال هذا تيكونوا مديرين فيه سميتو ديال النعناع، فهمتوا؟ يعني تتكون واحد لا ديفيرسيتي. وهنا لو كليان كيختار يعني تيكون حساس، يعني هذا الاختيار اللي غادي ياخذ غادي يكون عنده تاثير عليه، دونك على حسب لي سيركونستانس. دونك غادي يختار هذاك لو دونتيفريس selon ses besoins et selon ses circonstances. Après عندنا achat banal. Achat banal قال لك lorsque l'implication est faible et que les différences entre les produits paraissent peu importantes ou se trouvent dans le cas d'un achat banal caractérisé par un comportement de routine, le consommateur choisit sans réfléchir les produits en fonction d'éléments pratiques simples tels que par exemple son accessibilité sur les rayons, sa disponibilité. Donc achat banal, عطينا هنا exemple le sucre en morceaux. هنايا قال لك lorsque l'application est faible et que la différence entre les produits paraît peu important. Puis عاوتاني قال لك un comportement de routine، يعني les éléments ou les produits routiniers بحال le lait, le sucre, le pain. هنايا le client كيمشي les éléments qui sont pratiques simples، يعني le sucre في بلاصه ما ياخذ le sucre قالب تياخذ le sucre en morceaux، يعني باش ياخذ منه غير لا كونتيتي اللي بغا، يعني تيفضل لو سكر اون مورسو على هذاك القالب اللي خصو يهرسو ويقسمو ويحطو في واحد البواط. دونك هنايا تياخذ لي هما لي زيليمون كي يون سامبل براتيكمون، وفي نفس الوقت عاوتاني تيشوف لاكسيسيبيليتي سور لي غايون، يعني غير اللي موجود تياخذو ولا اللي يعني اللي موجود في لو غايون واللي ديسپونيبل. هذا كيتسمى اشا بانال حيت كيبقى لو برودوي لو ميم. Après, le comportement d'achat du consommateur. C'est à partir du comportement du consommateur, en général d'abord et vis-à-vis du produit proposé ensuite, que l'entreprise définira sa politique marketing. L'objectif principal du consommateur est de satisfaire au mieux un besoin par l'acte d'achat du produit qu'elle choisit, avant d'arriver au stade de la décision. Elle est soumise à l'influence de multiples variables internes et externes qui induisent ses motivations et ses freins. Le consommateur فاش تيبغي يشري ولا باش يشري يعني كيكون واحد التاثير على الافراد اللي دايرين به كيأثروا ليه على لاشا ديالو، وفي نفس الوقت عاوتاني حتى لي موتيفاسيون ديالو، لي فران ديالو، لي ستيل دو في وبزاف ديال الحوايج غادي نشوفوهم ابري. عندنا هنايا لي فاريابل انترن. Variable interne, c'est le désir ou le besoin qui pousse le consommateur vers le produit. Donc, cette variable جاية من l'intérieur ديال le consommateur، من الداخل ديالو. donc هو اللي تيختار تكون عنده واحد الحاجيه ولا غير اراده بغى يشري شي حاجه. دونك هاد الاراده نابعه من الداخل ديالو، يعني ماشي شي حد اللي اثر عليه. يعني من بين لي فاريابل انترن غادي نقراو كاينين لي زاتيتود ولا لي كرويونس ولا لي سنتيمون كيتسمعوا عاوتاني حتى لي زاكسيون. L'attitude en généralement définie comme étant une tendance ou une prédisposition à évaluer d'une certaine manière un objet ou le symbole lié à cet objet. Une attitude peut recouvrir des croyances. Ils correspondent à l'idée que le consommateur se fait d'un produit donné
بعطاوكم دي زيكزامبل. لي كرويونس بالعربيه هما المعتقدات. déjà قالك هنا elle correspond à l'idée que le consommateur se fait d'un produit donné. يعني الفكرة اللي تتكون عند لو كونسوماتور على واحد لو برودوي، يعني المعتقدات ديالو ولا الافكار ديالو تجاه هذاك لو برودوي. دونك مثلا الى هاد لو كليون عنده واحد المعتقدات اللي هي بوزيتيف، يعني مثلا كيعرف على واحد لو برودوي ولا سامع بلي هذا البرودوي زوين و افيكاس ولا شي حاجه بحال هكا، دونك هنايا غادي يمشي يشريه. هذا يعني نابع من الدخل ديالو، يعني داخله في لي فاريابل انترن. ابري عندنا لي سنتيمون. Les sentiments, elles représentent l'attirance ou le rejet que le consommateur ressent vis-à-vis d'un produit donné. يعني les sentiments قلنا هما الأحاسيس ولا المشاعر. مثلا واحد لو برودوي ما شفتيه، مثلا نقولوا ما عجبكش لومبالاج ديالو ولا اللون ولا شي حاجه فيه ما عجباتكش، دونك هادشي كيبقى سنتيمون ديالك انت، سواء اتيراك يعني عجبك هذاك لو برودوي ولا رفضتيه، يعني من الشوفه رفضتيه. وعطاكم هنايا اكزامبل جيتي تري اتيري بار لومبالاج دو لوي فيجيتال عيشه، يعني هنايا لومبالاج هو اللي اتيرا هاد الكليون، دونك من الشوفه اتيرا هذاك لومبالاج صافي، يعني من لي سنتيمون ديالو غادي يشري، غادي يجي لاكسيون داشا بارتير لي سنتيمون ديال هذاك لو كليون. ابري عندنا ليكسبيريونس. ليكسبيريونس هي التجربه، يعني هاد لو كليون ديجا مجرب لو برودوي، داكوغ ديجا مجرب لو برودوي غيشريه. عطاونا في ليكسبيريونس واحد ليكزامبل: je te le dis 100 000 km sans une seule panne, je n'achète que des Mercedes pour ça. donc هاد الكليون ديجا مجرب مثلا المسافات الطويله وكانت عنده مرسيدس، دونك قالك انا ما نشريش شي حاجه من غير مرسيدس. دونك هاد لاشا ولا هاد لا ديسيزيون ولا لاكسيون داشا نابع من ليكسبيريونس ديال الكليون. دونك هادشي هادي حتى هي داخله في لي فاريابل انترن. après l'image de soi. l'image de soi يعني النظره ديالك يعني ديال الشخص، لو سوا ميم، يعني تقدر تكون عندك واحد النظره كتشوف واحد لو برودوي واخد عليه مثلا نظره اللي هي خايبه، دونك ما غاديش تشريه. après عندنا لي ستيل دو في. typologie d'individus fondée sur des valeurs, des opinions et des comportements. style de vie, chacun عنده واحد لو ستيل. قالك هنايا لا typologie d'individus fondée sur des valeurs، يعني مثلا الفرد ولا نقولوا لو كليون عنده واحد القيم، ياك يعني واحد القيم اللي تتحلى بها، عنده دي زوبينيون يعني عنده اراء ديالو، بما انه عنده قيم واراء وشي حاجه متشبت بها ولا الدين مثلا، هذيك غتسمى ان ستيل دو في. مثلا ما غاديش ياخذ واحد البرودوي اللي فيه الكحول، مثلا المسلم ما غاديش ياخذ واحد البرودوي اللي فيه الكحول ولا شي حاجه ديال لحم الخنزير، علاش؟ حيت عنده دي القيم ديالو ولا عنده واحد لو ستيل دو في متبعو، ما غاديش يقدر ياخذ واحد لو برودوي. دونك هادشي حتى هو نابع من داخل ديال الشخص، يعني من لي فاريابل انترن، وهادشي كامل كيأثر على لو كومبورطمون داشا. دابا ندوزو لي فاريابل اكسترن. لي فاريابل اكسترن في الاول قرينا انترن يعني اي حاجه نابعه من الداخل ديالنا، هنايا لو كونترير اكسترن يعني خارجيه، ماشي من المعتقدات ديالنا، ماشي من الاراء ديالنا، ماشي من الستيل، ماشي من لي زاتيتود، ماشي يعني من جايه من برا. شنو هما هاد الحوايج في نظركم الخارجي اللي غتاثر عليك؟ كاينه لونفيرونمون سوسيو كولتوريل. هنايا في لونفيرونمون سوسيو كولتوريل قالك واحد ليكزامبل، واحد الالماني، واحد الكليون الماني ما عندوش نفس لي زابيتود اليمونتير بحال اللي عند اماروكان. مثلا نقولوا هادشي ديال العطريه لي زيبيس، اماروكان غادي يشريهم مثلا، غادي والالماني مثلا غادي يكون انتريسي غير بواحد مثلا هذا
لي زيبيس اللي غادي يختار هاد الالماني ماشي بحال اللي غادي ياخذ المغربي، ولا هو يقدر يكون كاع ما عندوش معاهم، ماشي بحال المغربي. داكوغ، يعني ماشي لي ميم ابيتود. دونك هادي environnement socio-culturel، يعني ثقافيه. ابري عندنا لي كلاس سوسيال، يعني الطبقات الاجتماعيه. Les classes sociales correspondent à des groupes relativement homogènes sur le plan du revenu, de la formation, de la profession et lieu de résidence. الطبقات الاجتماعية يعني من ناحية الدخل تنعرفوا الطبقة الغنية هي كيكون عندها واحد الدخل مرتفع، ولا نقدروا حنا كاع نحددوا شحال تيكون. طبقة متوسطة حتى هي، والطبقة الفقيرة يعني سوا لو ريفوني سوا الفورماسيون سوا لا بروفيسيون سوا المكان ديال الإقامة. هادو كلهم تيعاونونا ان نحددو لي كلاس سوسيال. دونك لا كلاس سوسيال حتى هي داخله في لي فاريابل انترن، يعني حتى هي عندها واحد تاثير، كتانفلونسي. واحد مثلا تيلبس بحال الطبقه الغنيه، دونك حتى الماكله ديالو غادي تكون بحالهم. بزاف ديال الحوايج يعني واخا ما غاديش تكون في القدره ديالو، المهم غادي يحاول، دونك كيأثروا عليه، دونك عندهم واحد لانفلونس سور ال. Après, عندنا le rôle des groupes et des leaders d'opinion. Soit le groupe de contact, les amis اللي تتقراي مع الناس اللي تتقراو معاهم، الناس اللي تتخدموا معاهم، ولا un groupe de référence. مثلا نشوفوا غير يوتيوبر حتى هما راه لايدر دوبينيون، يعني كاين اللي تيشوف شي حاجه عندهم تيمشي ياخدها، كيعجبو مثلا واحد اليوتيوبر ولا واحد سابا كيف ما بغا يكون، تيدير شي حاجه حتى هو تيمشي يديرها، ولا تيمشي يشري هذيك الحاجه اللي شراها. داكوغ، دونك هادشي كله كيأثر. ابخي كاينه لا فامي حتى هي عندها تأثير في لي فيتمون، لي فواياج، الموبل، يعني بزاف ديال الحوايج تقدر تأثر بيهم. يعني تولي مثلا تلبس بحالهم، ولا تسافر بحالهم، تشري دار بحالهم، شي حاجه جديده وكذا. دابا لا ديسيزيون d'achat. قالك l'acte d'achat est la résultante d'un ensemble de pulsions positives اللي هما les motivations et négatives les freins. يعني هنايا هذاك لاكسيون داشا ياك، ولا فعل ديال الشراء بصفه عامه، هو نتيجه ديال مجموعه ديال لي بولزيون بحال قلتي تاثيرات كذا، ايجابيه وسلبيه. يعني كاينين لي موتيفاسيون وكاينين لي فران. موتيفاسيون هي هذا اي حاجه. موتيفاسيون هي اي حاجه سواء كتعطيك باش تشري، ولا كتدفعك باش تشري، كتخليك تشري. ولي فرا الكونترير، اي حاجه كتخليك انك ما تشريش. Donc, les motivations peuvent être définies comme les éléments subjectifs poussent le consommateur vers le produit. Ils ont de trois types. Qu'il y a une motivation hédoniste ou oblative ou auto-expression. Il y a trois motivations. L'oula hédoniste, achat pour faire plaisir à soi-même. Par exemple, le chocolat. Donc, hédoniste, شي حاجة اللي متعلقة بالسوا، يعني بالشخص نفسه. مثلا تشري شوكولاته لراسك، تشري حوايج لراسك، يعني شي حاجه خديتيها لنفسك. دونك ايدونيس متعلقه بالشخص. اوبلاتيف achat pour faire plaisir à autrui، بحال تشري ان كادو. دونك اوبلاتيف متعلقه بالطرف الاخر، يعني تنشري شي حاجه للطرف الاخر pour faire plaisir، مثلا انني ناخذ ليه ان كادو. دونك اوبلاتيف للشخص الاخر. بغيتكم هادو تحفظوهم معايا في هاد لا فيديو باش ما تلجؤوش انا كنتو تحفظوا كذا، تفهموهم دابا وتضبطوهم. ايدونيست قلنا شي حاجه متعلقه بلو سوا ميم، يعني براسي، خديت شي حاجه لراسي مثلا. واوبلاتيف العكس، خديتها لشي طرف اخر، خديت مثلا ان كادو لشي ان اوتر بيرسون. ابري كاينه موتيفاسيون دوتو اكسبريسيون، قالك achat pour exprimer un message. بحالاش مثلا نقدروا نهضروا على اللباس،
ولا تليفون ولا شي حاجه بحال هكا. مثلا مؤخرا المهم اغلبيه معجبين مثلا بايفون. كاين اللي تيبغي يوصل واحد لو ميساج، كاين مثلا اللي تتعجبو لا كاليتي ديال التصاور، كاين اللي تيبغي يشري غير باش يبان ولا باش يبين المكانه ديالو، ولا تيلبس اخر ما كاين غير باش يوصل واحد لو ميساج، ولا تيلبس واحد لو ستيل ديال شي واحد معجب به غير باش ما عرفتش مثلا تكون شخصيته تتعجبو وبغى حتى هو يبين الناس بلي راه انا فحال وكذا. المهم كتكون باش توصل ان ميساج. تقدر تشري شي حاجه بحال شي واحد اخر تقلد، مهم كتاكسبريمي ان ميساج لشي واحد اخر. دونك حتى هي كتشري راسك باش كتاكسبريمي واحد لو ميساج لشخص اخر بيان سور. Après, les freins sont au contraire les éléments qui éloignent le consommateur du produit. يعني هما هادوك les éléments اللي تيبعدوا. éloigner هي شي حاجه تتبعد، كتبعد le consommateur على le produit، يعني كتخليه ما يشريش. كاينين حتى هما فيهم 3 ديال لي تيب. كاينه les inhibitions، ne pas avoir besoin du produit، يعني انا ما محتاجش لهاد لو برودوي باش نشريه. دونك هذه فران اللي هي كتسمى inhibition. دونك inhibition هي انا جي با besoin de ce produit، دونك ما غنشريش حيت ما محتاجاش، دونك كتسمى inhibition. après interdit هو لو تيب الثاني. قالك شي حاجه interdit par la loi, la religion ou les usages، يعني شي حاجه اللي ممنوعه عليا، ماشي انا ما بغيتش نشريها ولا ما محتاجاهاش، يعني هي ممنوعه، يا القانون منعها يا الدين ديالنا منعها يا استعمال شي حاجه غتاثر عليا، يعني ممنوع عليا نستعملها. دونك هذا هو لي تيب الثاني. لي تيب الثالث لي بور de faire le mauvais choix, de trouver moins cher. يعني هنا ما تنشريش حيت انا خايفه من شي حاجه اخرى، خايفه انني نكون ما اختاريتش اختيار اللي هو صائب، ولا انني نختارو دو تروفي موان شير. المهم يعني اي حاجه تتخليك تخاف انك تشري. دابا نمشيو لي زيتود ماركتينغ ولا لي زيتود دو مارشي. قالك une étude de marché est un travail de collecte et d'analyse d'informations ayant pour but d'identifier les caractéristiques d'un marché. Donc l'étude de marché تنديروها ولا هو واحد الخدمه ديال انني نجمع ولا ندرس دي انفورماسيون. الهدف منها هو نعرف الخصائص ديال لو مارشي، داكوغ، ولا التطورات ديال لو مارشي. مهم ندرس اي حاجه عندها علاقه بلو مارشي. دونك كان étudier لو مارشي. دونك étudier لو مارشي هي انني هو واحد لو طرافاي ديال انني ندير لا كوليكت des informations ou l'analyse d'informations pour le but d'identifier les caractéristiques d'un marché. Donc تندير واحد l'étude باش identifier les caractéristiques ديال واحد le marché، ولا باش نجمع les informations باش ندير l'identification ديال هاد les éléments ci-dessus. قالك هنايا هادو كلهم des informations يكفي انكم تقراوهم. Le troisième paragraphe, l'étude de marché peut se situer sur un plan général et aborder les grands composants d'un marché existe: demande, concurrence, produits, environnement, distribution, la taille du marché. Donc, les éléments que l'on قراوهم. Après, غادي نمشيو les sources. هنا le titre ما باينش بزاف، مهم راه كتبين les sources. عندنا جوج الانواع ديال لي سورس ولا 4 ديال الانواع. كاينين لي سورس بريمير و سكوندير، وعاوتاني لي سورس اكسترن و انترن. دونك جوج الانواع، كل نوع فيه جوج. لي سورس بريمير قالك لي انفورماسيون سون كوليكتي سبيسيالمون pour étudier un point spécifique. Les sources secondaires, les informations ont déjà été collectées par un organisme ou par l'entreprise elle-même dans un but général et particulier différent, celui l'étude des informations sont à la disposition de l'entreprise pour une deuxième utilisation. Donc secondaire باينه هي les informations اللي كتكون déjà عندنا غير كنعاودو نستعملوها مره اخرى، يعني ولا مره ثانيه. les sources primaires العكس، تنديرو واحد تنجمعوا لي زانفورماسيون
سبيسيال باش نيتوديو واحد النقطة. دونك يلا تنجمعوا لي زانفورماسيون. باغ كونطخ لي سورس سكوندير يعني لي زانفورماسيون اللي كنعاودو نستعملوها مرة أخرى هي ديجا كاينة. Après les sources externes يعني لي زانفورماسيون اللي غادي تجينا من برا ديال لونتربريز بيان سور. لي سورس انترن يعني هاد لي زانفورماسيون تيكونوا في الانتيريور ديال لونتربريز. عطاونا هنا اكزامبل مثلا لي سورس بريمير مع اكسترن يعني دراسه بحال اولا مصدر ديال المعلومات كيكون اولي يعني حنا يلا غادي نجمعوا معلومات في البرا ديال الشركه. كيفاش غنجمعوا معلومات لاول مره على برا ديال الشركه؟ مثلا نديروا السونداج ولا الكيستيونير داكوغ باش تندرسوا لي زاتون ديال لي كونسوماتور ولا لي بوزوان ديال الكونسوماتور داكوغ. دونك مصدر ديال المعلومات اولي يعني حنا يلا غادي نقلبوا على لي زانفورماسيون في الاكسترن في برا ديال الشركه يعني لي زوتي اللي غنخدموا بهم يعني نديروا سونداج الريسونسومون الاحصاء هادشي اللي تيدار على برا الشركه. بالنسبه للانترن يعني اننا تنجيبو حنا باقيين في بريمير تنجيبو دي زانفورماسيون اوليه يعني يلا تنقلبوا عليها في الانترن ديال لونتربريز تتكون غير في الداخل ديال لونتربريز. دونك ما تنديرو حتى شي ما تنخرجوش على لونتربريز. هنايا تندرسوا لاتيتود دي فوندور فيزافي دو برودوي دونك تندرسوا كيكون هادشي في الانتيريور ديال لونتربريز. سكوندير لي سورس سكوندير يعني المصدر ثانوي في الاكسترن غادي نجيبوا معلومات ثانويه هي ديجا كاينه غير كنستعملوها مره اخرى في برا ديال الشركه. بحالاش يعني تنجيبوا نتائج ديال الريسونسمون نتائج ديال الاحصاء اللي قلت لكم قبيله ارتيكل دو ريفيو لي تيز اتيديون دونك اي حاجه تجينا من برا. Après كاينه انترن يعني لي سورس سكوندير انترن مصدر ثانوي داخلي بحالاش ستاتيستيك ديجا الناس تيخدموا ستاتيستيك تيحطوا لي ريزولطا وكذا حنا غادي نمشيو ناخذو نستعملو يعني ديجا واجدين لي ستاتيستيك حنا تناخذوهم. لا كونطابيليتي ديجا الحساب داكشي كله مقاد حنا تنعاودو ناخذوه استعمال ثانوي كنستعملوه وحنا في الداخل ديال الشركه. دونك هنا ملي تيكونوا لي سورس ديال لي زانفورماسيون دونك كاينه بريمير و سكوندير و اكسترن و انترن وكتقدروا تبقاو تلعبوا بهم بريمير مع اكسترن بريمير مع انترن عاوتاني سكوندير مع اكسترن و سكوندير مع انترن. دابا ملي سالينا من لي سورس غادي ندوزو لي زيتود. قالوا لنا هنايا parmi les différents types d'études on distingue principalement les études de commentaires, les études qualitatives et les études quantitatives. Donc عندنا ثلاثه ديال لي تيب ديال لي زيتود d'accord. Donc l'étude de commentaire consiste à recueillir des informations existent concernant le problème posé. L'information peut être d'origine interne à l'entreprise ou provenir d'organismes externes. Donc إلا لاحظتوا بلي étude de commentaire هي نفسها étude secondaire حيت حتى هي elle consiste à chercher des informations à partir des ressources déjà existantes et disponibles. D'accord. غادي نعطيكم des exemples par exemple les sites internet يعني des informations déjà disponibles هي اللي غادي نقلبوا عليها هنايا les rapports حتى هما و les sondages. D'abord études qualitatives. L'objectif des études qualitatives est d'étudier le plus précisément possible les comportements et motivations d'un groupe restreint de consommateurs. Donc l'objectif de l'étude qualitative هو أننا ندرسو يعني بصفة ولا précisément ندرسو le comportement ou la motivation d'un groupe يعني مثلا les clients يعني les consommateurs en général تنديرو هاد l'étude باش تندرسو le comportement ديالهم. Puis قال لك on ne cherche pas à extrapoler les résultats obtenus à l'ensemble de la population. Il n'y a donc pas de notion de représentativité, mais à comprendre les attitudes et sentiments. Donc, en général, ولا نشرح لكم هاد étude qualitative هي تندرسوها الموتيفاسيون و لي فران. لي موتيفاسيون و لي فران تنديرو نقدروا نقولوا étude qualitative se fait pour savoir les freins
et les motivations de consommateurs. D'accord, حيت déjà قالوا لنا هنايا à comprendre les attitudes et sentiments. Donc les motivations ou les freins هما اللي غادي يعاونونا نعرفوا هاد les attitudes ou les sentiments. و اللي معروف على étude qualitative هي واحد l'étude اللي هي le contraire ديال quantitative. الا كنتو قريتوها في statistique quantitative mesuré, d'accord, ou qualitative non mesuré, donc non chiffré. حيت شنو هي شي حاجه اللي mesuré يعني كتقاس، دونك ما غاديش تكون chiffré، يعني ما يكونش عندنا دي chiffres. غادي يكون عندنا مثلا غادي تكون descriptif، يعني تتفسر لينا كتعطينا دي ريبونس و كتعطينا دي ريبونس اللي هما مثلا نقولوا كيشرحوا لينا. دونك وصف كتوصف لينا هنايا، ماشي كتحسب لينا، ماشي كتعطينا ستاتيستيك. داكوغ، دونك هي non mesuré non chiffré mais descriptif. هذا هو la définition. étude qualitative هي une étude descriptive non mesurée non chiffrée. هنايا قالك dans quel cas fit-on une étude qualitative. Différentes problématiques peuvent amener à mettre en place des études qualitatives, par la recherche des idées nouvelles pour le produit. يعني ملي تنبغيو نعرفوا افكار كيف قلت لكم، يعني لا ديسكريبتيف، بغينا نعرفوا افكار جديده على البرودوي، يعني اوصاف جديده. هنايا ماشي حساب، ماشي شيفر، دونك هذه ديسكريبتيف حيت بغينا نعرفوا افكار جديده على لو برودوي باش نحسنوا من لو برودوي ديالنا. Puis recherche de messages à véhiculer, test de messages publicitaires ou de prototypes produits, connaissance des comportements des consommateurs, recherche de nouveaux modes de consommation. Donc, c'est كله descriptif. Après, maintenant, la démarche des études qualitatives. Donc, l'étude a des démarches ou des étapes. Les démarches هما des étapes. يعني المراحل باش غادي نديرو هاد l'étude. عندنا les différentes étapes. définition des objectifs، يعني bien sûr حنا تيكون عندنا واحد l'objectif من هذيك الدراسة. هي فاش قلنا قبيله مثلا recherche كيفاش كنبغيو لي زيدي نوفيل على ان برودوي، هذا هو l'objectif ديالنا، هو اننا بغينا نعرفوا افكار جديده على واحد لو برودوي. دونك هذا هو l'objectif. دونك غادي تنديروا له لا ديفينيسيون ولا تنحطوه ديفينير، يعني حنايا تنقلبوا تنديروا واحد ليتود وعارفين شنو بغينا، ماشي غير تنقلبوا ما عارفين شنو بغينا. دونك خصنا نحطوا l'objectif ديالنا. Après la définition de la cible. La cible اللي غنخدموا عليها حنا هاد لي زيدي عند من غنجيبوهم؟ بيان سور عند الكليان ديالنا ولا نامبورط كي، المهم حنا خصنا نعرفوا لا cible اللي غنخدموا عليها. Après recrutement des consommateurs. عاوتاني animation administration sur le terrain. Après analyse les résultats. Après recommandation، يعني ملي غادي ناخدو حنا لي زانفورماسيون ديالنا على لو سوجي اللي بغينا ولا لوبجيكتيف اللي حطينا، غادي نديرو اناليز ديال لي ريزولطا، غادي نجمعوهم ونديرو اناليز وغادي نخدمو. يعني حنا صافي خدينا لي زانفورماسيون اللي بغينا، صافي غنديرو هذاك الشيء اللي حنا باغيين من هذيك ليتود. دونك بما انه حنا في اطار ايتود كاليتاتيف، ملي غنديروا الريكروتمون دي كونسوماتور، يعني غادي نقلبوا على لي كليون اللي غادي يزودونا بمعلومات جديده على لو برودوي ياك. بيان سور هاد المعلومات غادي تكون ديسكريبتيف، داكوغ، يعني في اطار ايتود كاليتاتيف. دونك هاد لا ديسكريبتيف ولا هاد لا ديسكريبسيون ديال لو برودوي، حنا غناخدو دي زانفورماسيون جداد، بحالاش مثلا نقدروا حنايا نسولوهم نقولوا ليهم واش عجبكم هاد لومبالاج في هاد لو برودوي، ولا واش عجبتكم هاد لا نوسيون ولا هاد لاستوس في هاد لو برودوي، ولا شي حاجه متعلقه بلو برودوي. بيان سور لي ريبونس هنا غادي تكون وي ولا نو، داكوغ. دونك هادي ريبونس ديريكت، يعني كيكون عندهم الحق انهم يجاوبوا غير بوي ولا نو. باغ كونطخ كاينه عاوتاني اننا فاش غنسولوهم بشي حاجه غادي يقولوا لينا، ولا غادي يكون واحد السؤال اللي غيكون اوفر. لي كيسيون اللي تيكون الجواب ديالهم وي ولا نو تيكونوا دي كيسيون فيرمي، ولي كيسيون اللي غادي نعطيو لو كونسوماتور يجاوب ولا لانتيروجي انه يدوي تتكون مثلا لا كيسيون بوركوا. ملي تيقولنا شي حاجه لا نقدروا نقولوا ليه بوركوا. دونك هنا كيسيون لي ليبر ولا كيسيون لي اوفر، حيت غادي يشرح لينا ويفسر لينا. دونك هذه كيسيون اوفر.
دابا غادي نمشيو لي تيب ديال ليتود كاليتاتيف. عندنا 3 ديال لي تيب في هاد ليتود. عندنا لي ريونيون دو جروب، عندنا لي زونتروتيان اون فاس ا فاس، وعندنا لوبسيرفاسيون. داكوغ. لي زونتروتيان فاس ا فاس كيتسموا عاوتاني لي زونتروتيان انديفيديوال، يعني حيت كنكونوا فاس مع البيرسون انتيروجي، و تيكون انديفيديوال يعني تنخدموا ولا تنانتيروجيو شخص بشخص، واحد بواحد. لو تيب الاول لي ريونيون دو جروب، يعني تيكون من السميه ديالو باينه، يعني اجتماع ما بين عده اطراف. عاطينا هنايا كتكون واحد لا ديسكوسيون ما بين 6 حتى ل 8 ديال لي بيرسون directement concernés par le sujet d'étude. Bien sûr حنا déjà قلنا les étapes ولا les démarches ديال l'étude انه تيكون عندنا واحد l'objectif. داكوغ، حنا محددين l'objectif ديالنا، يعني لو سوجي اللي غنديرو عليه l'étude ولا الهدف من هاد l'étude. par exemple هنا قال لك lancement de produits ou de services ولا étude d'image، المهم le problème donné بصفة عامة، test de packaging. دونك باكاجينغ هو هذا لومبالاج والكونديسيونمون، يعني في تقريبا القاره الامريكيه ما تيقولوش لو كونديسيونمون ولا لومبالاج بوحدو، باكاجينغ جمعهم بجوج. فاش تيقولوا هما هاد لومو يعني قاصدين بها لومبالاج و كونديسيونمون. دونك هذه هي لي ريونيون دو جروب. Après, عندنا les entretiens individuels، يعني من سمية يعني entretien individuel، كان انتيروجي واحد لو بيرسون ولا لا بيرسون واحد بواحد. لو تيب الثالث ديال l'étude qualitative عندنا l'observation. قال لك elle consiste à suivre et à étudier méthodiquement le comportement dans une situation naturelle et permet d'éviter le biais que pourrait induire le consommateur lorsqu'il décrit son propre comportement. Par exemple, l'observation des comportements d'achat des consommateurs en magasin. l'observation بصفة عامة هي ملاحظة ولا ملاحظات، يعني تنخليو لي كليون، يعني حنا تنلاحظوا في بلاصه ما نمشيو نسولوا الناس ولا حنا نجتمعوا ونهضروا بيناتنا ونجمعوا الافكار، تنديروا اوبسيرفاسيون. يعني هاد ليتود كدار غير بملاحظه، مثلا اننا تنديروا لوبسيرفاسيون ديال التصرف ديال الكليون في المغازان، كنشوفوه مثلا هز واحد لو برودوي كنشوفوا كيفاش كيتعامل معاه، ولا غير لي كيسيون اللي غادي يقول لينا مثلا هز واحد لابواط، هذيك لابواط فيها غير سميه ديال لو برودوي وكيفاش داير وكذا، ما كايناش التصويره مثلا. دونك هو شنو غادي يقول لينا؟ غادي يهز هذيك لابواط، غتكون اتيغاتو ولا غيكون الشكل ديالها زوين، غادي يهزها وغيقول لينا هاد لو برودوي اللي في الداخل واش زاج ولا بلاستيك ولا شي حاجه بحال هكا، مثلا بيبغون نفس الشيء اللي بيبغى هو زجاج ولا بلاستيك. دونك هنا غادي نفهموا بلي هاد لو كليون اول حاجه هو راه محتاج لهداك لو برودوي، وثاني حاجه اتيغاه غير هذاك لومبالاج ديال لو برودوي. دونك هنايا تنكونوا خدينا واحد لوبسيرفاسيون، هنا كنكونوا حنا بغينا نتيستيو لومبالاج مثلا. دونك هذه هي لو تيل باش تنديروا لوبسيرفاسيون. دابا غادي نمشيو l'étude quantitative. قال لك l'approche quantitative est fondée sur l'utilisation de méthodes statistiques. Il peut répondre à des objectifs variés de la description à l'explication de phénomènes mesurables. Les chiffres rassemblés durant les sondages fournissent des résultats sous forme de tableaux. Les valeurs numériques ou de graphiques représentent des relations mathématiques entre variables quantitatives. Donc, étude quantitative est fondée sur l'utilisation de méthodes statistiques. Donc, في méthode quantitative ou étude quantitative, كنستعملوا des méthodes statistiques. من بعد غادي نشوفوا هاد لي ميثود، حيت هنايا تنبغيو ليكسبليكاسيون ديال واحد الظاهره، كنبغيو هذاك ليكسبليكاسيون تكون ميزورابل. دونك لي ستاتستيك هنايا، دونك هاد ليتود غتكون شيفري ميزوري. داكوغ. باغ كونطخ كاليتاتيف. دونك في ليتود كوانتيتاتيف عندنا 3 ديال لي ميثود ستاتستيك باش تنديروا هاد ليتود. عندنا اول حاجه ريسونسمون، ما مذكورش في هاد لو تيكست اللي قدامكم ولا في هاد لي دوني اللي قدامكم. الريسونسمون هو الاحصاء.
داكوغ. دونك تنديرو احصاء، احصاء مثلا اللي كنعرفوا جميع اللي واحد الاحصاء اللي كيدار هو عدد السكان، يعني تندرسوا عدد السكان في واحد البلاصه ولا في المغرب كامل باغ اكزومبل. يعني هاد القضيه تدار ملي تيكونوا تتكون لا بوبولاسيون كثيره، ولا تيكون عندنا واحد العدد ديال الناس اللي كثير، ولا هذاك لو سوجي اللي كنيتوديو تيكونوا هذيك لا بوبولاسيون اللي غادي نبحثوا عليها تتكون كثيره. دونك هنا كنلجؤوا للاحصاء اللي هو الغوسونسمون. ولا مثلا تنبغيو نعرفوا النوع ديال السكن، لا تاي دو لوجمون. بحال هنا مثلا تنمشيو مثلا للمدينه القديمه كنشوفوا المنازل اللي هي آيله للسقوط، تندرسوا كنشوفوا كنحسبوا مثلا هنايا شحال من دار يعني ما بقى ليها والو. هنايا تيكون احصاء داكوغ. الاحصاء هذا نوع السكن، تنحصيو هنا نوع السكن لا تاي دو لوجمون، ولا العمر ديال هذا السكن. يعني بزاف ديال الحوايج كنعتمدوهم بالاحصاء، يعني كيمشيو ناس كيسولوا ويقلبوا، هذا هو الاحصاء. Après, عندنا sondage, les enquêtes ponctuelles par sondage. Donc قراو هاد لي باراغراف جو بونس ما عرفتش باينه ولا لا. sondage هي واحد ليتود، حتى هي تدار على لي شانتيون. هنايا تنديروا واحد لا بارتي، حتى الريسونسمون راه تيكون لا بارتي تندرسوها، ولكن هنا السونداج تناخذوا واحد لي شانتيون ولا واحد لا بارتي من واحد لا بوبولاسيون. مثلا هنايا من بعد نعطيكم اكزامبل. دونك هنا تنديروا ايتود غير على واحد لي شانتيون من واحد لا بوبولاسيون داكوغ، وفيها لي زانكيت سبيسيفيك وفيها عاوتاني لي زانكيت اومنيبوس. هادو غير دي ديتاي لا تحتاجوهم ولا شي حاجه، دونك قراو هادشي مزيان قدامكم. في هاد السونداج مثلا حنايا بغينا نديرو واحد لو سونداج على لي زونتربريز. دونك لي زونتربريز هما لا بوبولاسيون، وحنايا غادي نديرو ايتود فقط على واحد لي شانتيون من هاد لا بوبولاسيون. يعني هاد لا بوبولاسيون غادي تقسم مثلا دي بارتي، حنا غنهزو واحد لا بارتي. مثلا حنا غادي نخدمو على لي زونتربريز اللي عندها ان غران شيفر دافير، لي زونتربريز انترناسيونال ولا لي زونتربريز يعني اللي تيصدروا لبرا ولا عندهم واحد لو شيفر دافير اللي هو كبير. حنايا بغينا ندرسو واحد لو سوجي معين، دونك غادي نختاروا هادوك لي زونتربريز، هذيك لا بارتي اللي غادي نختاروا وهذيك كتسمى ايشانتيون. دونك لي شانتيون اللي اختارينا من بين هاد لا بوبولاسيون هما لي غران انتربريز اللي كيرياليز ان غران شيفر دافير. ابري عندنا لي بانيل. لي بانيل حتى هي ان ايشانتيون، نقدروا نعرفوها ايضا باللي هي واحد لو جروب un groupe de personnes interrogées régulièrement. Donc هاد l'échantillon ولا un groupe de personnes كنديروا ليها كان انتروجيوها régulièrement يعني باستمرار داكوغ. يعني كتكون échantillon ستابل، نفس l'échantillon فيما تنبغيو نديرو ان بانيل تنرجعوا ليها وتنسولوها. دونك هذا هو البانيل، هو un groupe de personnes interrogées régulièrement pour des enquêtes d'opinion. يعني حنايا بغينا انكيت دوبينيون تنعمروا شي استماره ولا شي حاجه بحال هكا، نفس الناس نفس لي شانتيون. دونك غتسمى واحد لي شانتيون لي ستابل ريغوليرمون تنانتيروجيوها، يعني ماشي كل مره كنمشيو لي شانتيون كنمشيو ليها باستمرار، نفس لي شانتيون تنانتيروجيوها باستمرار. سي بون. دونك الريسونسمون قلنا هو الاحصاء، تيكون عندنا واحد لو سوجي معين تنقلبوا على هادوك الناس اللي معنيين بالامر ولا البلاصه اللي فيها هذاك لو سوجي ولا هذاك الشيء اللي حنا بغيناه، تنمشيو تما تنديروا احصاء. لو سونداج قلنا هو تنختاروا واحد لي شانتيون من واحد لا بوبولاسيون تنديروا ليها لو سونداج. لو بانيل قلنا كنختاروا واحد لي شانتيون تنبقاو دائما نديروا عليها كنبقاو ديما انتروجيوها. دونك هي دائما كتكون واحد ليشانتيون لي ستابل ما تنغيروهاش، دائما تنمشيو عندها غير هي باش كنسولوها. دونك هادو بثلاثه هما لي ميثود ستاتستيك في اطار ليتود كونتيتاتيف داكوغ. يعني ملي غادي نديرو حنا هاد لي ميثود ستاتستيك، هادوك لي ريبونس اللي غادي يجيونا غادي يكونوا غادي حنا غادي نديروهم نجمعوهم
سو فورم دانفورماسيون ولا المهم هادوك باش غادي نخدموا هادوك هما لي ستاتيستيك اللي حنا محتاجينهم. هنايا عندنا انكيت بار كيستيونير هي الريسونسمون. دونك هاد لا ديفينيسيون اللي هنا هو لا ديفينيسيون اللي شرحت لكم ديال الريسونسمون. دونك الاحصاء بحالها بحال انكيت بار كيستيونير، حيت هي ديجا هي راه واحد لونكيت تنديرو فيها دي كيستيون صابون، هي الاحصاء، عمليه ديال الاحصاء تو سامبلومون. دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديالها. ابري عندنا هنايا لا ديفينيسيون ديال ليشانتيون. دونك خصكم تحفظوا لا ديفينيسيون ديال ليشانتيون. قلنا هي واحد لا بارتي ولا واحد بالعربيه ليشانتيون هي عينه. Donc l'échantillon qui représente l'ensemble des personnes interrogées est extrait de la population mère. Donc قلنا l'échantillon هي واحد l'extrait ولا واحد العينة من la population اللي تندرسو. Pour définir la population mère, il convient de se demander si l'enquête vise à la description ou à l'explication. Après عندنا l'échantillon كيف ما عرفنا définition ديالها. هاد l'échantillon فيه عنده des méthodes, d'accord, méthode probabiliste ou méthode non probabiliste. هادو كيتسماو les méthodes d'échantillonnage. Donc l'échantillon بحد ذاته فيه des méthodes probabilistes ou non probabilistes. اطار ميثود probabiliste و non probabiliste ديجا كل وحده كتنقسم لاقسام ولا كل وحده فيها دي تيب. دونك ماشي غير هاد لي تيب اللي كاينين هنايا غادي نوجدهم في فيديو اخر بوحدو. الا كنتو باغينهم اكدوا عليا في لي كومونتير واش نسبق لكم هاد لا فيديو ونحطو لكم. ابري غيكون عندكم حتى لا ديفينيسيون ديال كيستيونير خصكم تكونوا عارفينه. كاين هنا définition قالك le questionnaire est un ensemble de questions qu'on va poser à l'échantillon sélectionné pour collecter des informations dont on a besoin. donc بما اننا اختارينا واحد l'échantillon وبغينا نطرحوا عليها اسئله بيان سور هذيك الاسئله غادي تكون واجده. دونك الكيستيونير هي هذيك المجموعه ديال الاسئله اللي عندنا حنايا اللي غادي نطرحوها على لي بيرسون انتروجي ولا على l'échantillon sélectionné. قالك هنايا comment formuler la question. les questions كاينه question ouverte يعني تيكون عندك كيكون فضاء مفتوح ولا يعني الا سولتي شي واحد غادي تخليه يكسبليكي علاش. مثلا غادي تسولو على شي حاجه غادي يقول لك وي وغادي يقول لك باسكو. دونك هنايا question ouvert يعني مجال مفتوح فين يفسر لك ويشرح لك. باغ كونطخ كاين كيستيون اشوا اونيك يعني كتعطيه مثلا الا كنتي غتعطيه ورقه انه يعمرها غادي يكوشي البلاصه لا ريبونس ديالو ولا غادي تكون كيستيون لا ريبونس ديالها وي ولا نو كتسمى عاوتاني كيستيون فيرمي. وكاينه عاوتاني لي كيستيون افيك كلاسمون. دونك تعطيه هذه بيان سور في الورقه اللي كتعطيه تتقول ليه كلاسي ليا باغ اوردر يعني رتب ليا هاد لي ريبونس مثلا من 1 حتى 5 كيف ما عندكم هنا في هاد ليكزامبل. يعني غادي يكلاسيهم باغ اوردر دامبورطونس يعني غير يرتبهم من الشيء اللي ماشي مهم حتى ليليمون اللي هو مهم يعني باغ اوردر دامبورطونس. كل مره شنو تيكون المهم هنا تيكون كلاسمون كتعطيه كلاسي شي حاجه. بالنسبه لي كيستيون ا ايشيل يعني تعطيه واحد السلم. هنا قال لك elle permet de mesurer avec précision les opinions et les attitudes des enquêtés. donc تعطيه واحد السلم تيكون مثلا عندنا هنا واحد ليكزامبل. مثلا حنا غادي نعطيوه واحد لونتربريز وغادي نقولوا هاد السيرفيس اللي ولا السيرفيس اللي كتقدمها هاد لونتربريز فين غتحطها لينا. واش واحد السيرفيس لي سوفيزون ولا واحد السيرفيس لي انسوفيزون. كتعطيه اختيارات اخرى هو تيختار ولا تيقول لك هنا فين غادي نحط. وكتعطيه دي زاكس كيقول لك هنايا هاد لاكس هو اللي كونفيان لهاد لا سيتوياسيون اللي عطيتيني ولا لهاد لونتربريز اللي عطيتيني. دونك هادشي اللي كاين في ليتود دو مارشي.
كيف قلت لكم ان شاء الله لي ميثود بروبابيليست و نون بروبابيليست اذا بغيتوهم نحطهم لكم في فيديو، حيتاش كاينين بزاف، كاينه سامبل، كاينه كومبلكس، كاينه بارزون جيوغرافيك، كاينين بزاف اخرين، كاينين عند صحاب الجيستيون حتى الكوميرس. والا كنتو باغينهم خليو لي في لي كومونتير باش ان شاء الله نوجدهم لكم. دونك نتلاقاو ان شاء الله في لا سويت ديال الماركتينغ اللي غادي نكملوا فيها استراتيجي ماركتينغ ولا ماركتينغ استراتيجيك اللي فيه ثلاثه ديال لي زيليمون، فيه لا سيغمونطاسيون و لو سيبلاج و لو بوزيشنمون، بوي عاوتاني ماركتينغ ميكس داكوغ، فيه بوليتيك ديال لو بري ولا 4 بي، يعني لو برودوي و لو بري و لا ديستريبيسيون و لا كومونيكاسيون، وكاين حتى لا بوليتيك ديال لا فورس دي فونت، مي لي ديتاي ديالها ما تيهمكمش في بروميير اني، ما كاينينش في البوليكوب ديالكم، حيت كاينين في بروغرام ديال دوزيام اني كاين موديول سميتو لا ماناجمنت دو لا فورس دي فونت. دونك غادي نشوفو غير لي 4 بي، يعني بوليتيك دو برودوي و بوليتيك دو بري و بوليتيك دو كومونيكاسيون و بوليتيك دو لا ديستريبيسيون. دونك هاد لي زيليمون هما اللي غنشوفو في لا فيديو الجايه ان شاء الله.